السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير. اليوم حنا في اجواء المصلى. هنا الوليدات داروا لهم هادو كيلعبوا، هي كاينين الفطورات. شوفوا كل واحد كيجيب فطور، كل واحد وكيجمعوهم. باش نقرب حتى لحداهم. No، aspetta، dopo. هما بغيت نقرب حتى لعندهم. كل واحد كيجيب شنو. شوف الطوابل ملي دايزين دايزين مستفين. جيبوا الوليدات نفاخات، كيجيبوا كلشي. شفتوا كيسال الحليب، العصير، المناضه، كلشي. وهنا الناس في المصلى كتصلي ودايرين النفاخات، دايرين داك السكر. الوليدات كيعطوهم، عطاو الوليدات هاد سميتو بيموات، وعطاوهم الماء وعطاوهم النفافخ، حاطين الماء هنايا. هاد المصلى الصراحة زوينه. كاين البوليس هي، كلشي بالاحترام وكلشي بالاداب. الناس كتصلي، الناس كتصلي هنا. والعيالات الفوق عاوتاني، حاطين العيالات الفوق تبارك الله، حاطين ثاني كلشي، الفطورات. هنا الناس كلها كتصلي، مصلى شفتوها. صراحة اجواء العيد كتكون زوينة وكتحسي بها، وكنجمعوا وكنفطروا مع بعضياتنا كاملين. اللي جاب شي حاجة خير موجود، وماشي المهم هي في الماكلة ولا في الشراب. كراطن، شوف تبارك الله شحال جايبين الكراطن. راه هما اللي دوك الرجالة جايبين الكراطن مستفين. كيخليو يجيبوا التمر، يخليو يجيبوا الماء، ما يخلو ما يجيبوا حلوة شباكيه، مسمن، كل واحد يجيب اللي جا. الناس هي هنا تبارك الله كتصلي. صراحة زوينة مصلى. كاين الفوق ثاني، غنطلع نصور لكم حيت بنتي دابا كتلعب مع الدري خصها تطيح. نور، stai attenta نور، كتسمعش هي. اجواء زوينة تبارك الله. شوفوا البوليسيين، كلشي بالنظام كينظموا هادشي ديما كيديروا كينظموا. حاطين هنا براد تاع اتاي لتحت ومسمن للطاليان. شوفوا داكشي منظم. شوفوا الفطورات هنا ديال العيالات. اجواء زوينة، فطورات والخير تبارك الله. هادو حاطينهم لهاد الطاليان هادو اللي مكلفين بهاد القياطن، حاطين لهم الاتاي وحاطين لهم الكيكه والحلوه باش يفطروا بها. اهم حاجة هي الاجواء، المهم هي الاجواء والمنظر والراحة النفسية. من كتحسي بهاد الاجواء هكا ديال العيد، تحسي بالعيد والنظام، النظام كلشي منظم. ها اللي كاينين ال vigili هنا، كاينين ال carabinieri، كاين البوليس، كاين المشاكل ديما تيديروا داكشي منظم ومكلفين الناس اللي بعقولهم، الناس اللي ما خشى منهم. دابا الخوت الناس كيديروا سميتو خطاب بالمغربيه داروا، دابا كيديروا بالتونسيه، مرة كيديروا بالبنغلاديش. كل دولة باش تفهم اللغة ديالها، واخا حيت هنا مخلطين، كاينين الناس بنغلاديش، كاينين الناس اخرين، الناس مخلطه، ماشي كلشي مغاربة، ماشي كلشي، كل واحد منين، كلشي راه مسلمين الحمد لله على نعمه الاسلام. تبارك الله الناس كتفطر دابا، الناس مجموعة تبارك الله. وصل عندي الوليدات كيلعبوا، في العشية غيمشيو لشي بلاصة ياكلوا فيها مجموعين. مولي الناس كتمشي للجامع كلهم غاديين لواحد البلاصة باش يمشي ياكلوا فيها. الوليدات كيلعبوا، الفطورات، الخير موجود الحمد لله. على منظر شحال جميل. هي ال restaurant اللي غادي نتعشوا فيها اليوم. من ديالها هاد الزردة وهادشي. كندير في دابا هاد اللقطة، بلاصة زوينة، منظر فن. هنا هذه هي ال restaurant اللي غنتعشوا فيها اليوم العيد. في الباب الدخلة واعرة. هذا ولدي راه ما كيبغيش يبان في اليوتيوب، ولكن اش غندير ليه، جا قدامي. هي ال restaurant صراحة منظر زوين زوينة. مشينا نصلاو دابا هنا. وي هما شربوا المناظر، شربوا كي خلصنا هكا. وفين هي الايمان وداكشي؟ فاللعب تاع الدراري، المهم هي الدراري كيديفيرتاو كيلعبوا كيما بغاو. شربنا هادي لا ديك هما جمعوا غناكلوها. ها هو الدراري كيلعبوا ليه. بنتي ولدي، بنت ولدي. دابا ايوب. واو ايوب، يلا 3 دجاجات قبيلة، 4 دجاجات قبيلة. اش غيقضي فيا هذا؟ انا اول مرة هادي، ولكن انا خواتاتي ولادي، لكن قولبت وخديت الطبسيل الاخر. كانوا عطوني لحد الدريه صغيرة وانا نخدم قبصيل، قولبتهم كنجيبوا البامبينه وانا ناخذ لهم هاد الطبسيل حتى هذاك. جوج طباصل اخرين زايدين ناكلهم، غيكفاوني هذوك. الصراحة دخلت على ال restaurant كتحمق، ما كاين الماكلة ما كاين والو. تصوروا الدخلة اللي شتيها والمنظر وال restaurant كاين، البلاصة واعرة الفريع. دعوة الله هاد البيسيتينو ديال هاد البيزاج غيقضي فيا انا. جابوا لينا تقطعوا، جيبوا بيزات كبار يقطعوا. بنادم راه سوق ربي العالمين، راه الحمام هنا، فهمتوا؟ باقا تيو جاده. دابا المشكلة حطوا قبيلة داك القمح وهداك الراوز، من بعد الخضرة حطوا لنا الخضرة مشوية والفرماج وواحد الخبيزات منفوخين، خبيزات منفوخين. دابا حطوا لنا الطيب ديال البيتزا، داكشي شوية بحال الدراري الصغار. الصراحة ما عجبنيش الحال. قالوا عليا كنت انا وبنتي ال restaurant، كنا عرقنا وعندو واحد البيتزا، عندو فرينه تاع مزيناتها. Scusa على الاقل كملوها الطابله. كمل اختي الطابله، شوفي ها البنت كملوا الطابله لاختي وهادو، كملوا وحده عاد بداو في الاخرى. كملوا الطابله، كملوها. طريفه صغير. انا والله كنت تحملش. ويلي هذا. اليوم زعما كنا في ال restaurant اخواتاتي وخوتي، راكم شتو كيفاش قضية. احنا جينا ناكل في بيتزا في الدار، جبتها من نور دارها الجوع ما غدانا. دابا تشوفوا درتو في العيد على مزيناتو، هذاك الغدا كله دوك 4 طيور تاع الدجاج وديك الصفة ما طلعش ليا بديك 8000 ريال اللي خلصنا. خلصت انا وبنتي 14، وخلصنا على نور بيناتنا كلنا خلصنا 40 اورو. ما كنا طريف تاع بيتزا الصغار من هذاك الكلاب حاشاكم داروا لينا. هضرت مع لي مسؤول دابا اللي تسالو داك الشيء، قلت ليه ماشي معقول هادشي، قال لي رجعت تاكل بيتزا، قلت ليه ما خاصنيش بيتزا. اداب والصواب ما كاينش. البنات اللي فرقوا كيعطوا لعائلتهم ياكلوا ويشربوا، كثروا لهم ودوك واقفين، خاص لي في ال restaurant وهما السربي يسربي، نتوما جداكم تنوضوا. الطابله في عائلتهم يعمروها بالبيتزات وبكلشي ياكلوا، والطابله اللي فعلا اللي ما يعرفوش يديروا راسهم ما يشوفوهمش. كنهضر ما طلقونيش لي واحد خايتك كنت غادي ناكل امها، والله ما خلاتنيش بختي وبنتي. يا ما تنوريها الدكاليات اش كيسواو. تجي ونقول لها انت هادو راه ما كلاوش، عطي لها الدراري الصغار، كتزيد وتخليني ندير فيها وتخرب فيا وتزيد بحال ما تباها. اصل كنسمى الكلب تنلقى ما في الطريق شنو نعطي واحد كلمات على الدور ونعطي لهم واحد الصرفقه الكماره كلاب. يا بنتي جات جيعانه، انا مشيت جبت لها بيتزا. يلا شوف مشينا معاك المصلى وجينا تغدينا في دارنا، نتوما مالين الخير دابا تشوفوه. درنا الدجاج ودرنا السفه وكاين الحلاوي وفرحنا وضحكنا. قال لك كاين الجامع كيديو ياكلوا بيتزات، احنا استقنا ناكلوها في الدار. يلا عمرونا سدوا علينا الدخلة تاع ال restaurant واعرة، البلاصة فين كاينه واعرة، الماكلة والو. ماشي المشكل بنادم على الماكلة ولا على شي حاجة، كاين فينا هي لا ماكله لا حتى شي حاجة. البنت جاية قالت لي ماما قتلني جوع، طرت على البيتزا كنقول عطي البنت، كضرب فيا وكتزيد. قالت دوك صغير شي هذا راه كبيرة البيتزا اللي عطيناكم، شفتوهم هاد الطرف هذا شو قداش تبارك الله كبير، وهذاك اللي كيعطونا راه جوج من هادو، شي هادو تقسمي على جوج، انا خصني ناخذ واحد والاخرى وحده. يلا وخلصي فيها تيايا 14 اورو، خلصي على الدريه 10 اورو، خلصي 40 اورو. انا الدجاج اللي طلعت اليوم محمر وداك الشيء اللي درت داك الدغمي ما طلعتش ليا ب 40 اورو، والله ما طالع لي ب 40 اورو. يلا شوف مشينا في ال restaurant ما فيا دعاوي البلا، ما كون ساليت انايا كون جيت بحال الدار ارتاحيت. اش داني شي restaurant اختي؟ اش داني شي؟ دابا انا الدريه divertir، قال كنت تلعب، خاصها الدراري يلعبوا. وحده من خلاو الجردينو يلعبوا تيشبعوا. تكملتوا على 8000 ريال من عندي، وعاد الاخر 192 واحد كاين. يلا حسبوا شحال تاع الفلوس كاينين. طايف تاع بيتزا هذا كبر منه، قسمي على جوج. وشوف التحرميات ديال بنادم، الله يخليها ساعة الصبونه. من قبل نهضر معاه كنت غنوضها تما، كان حبستني بنتي واختي ما خلاونيش نهضر، بقى فيا الحال. الله ياخذ فيهم الحق، الله ياخذ فيهم الحق، الله ياخذ فيهم الحق. مشينا صلينا بخير وعلى خير، كلشي داك تجمعوا لعبوا الدراري divertir. خاص الدراري فين يلعبوا، صافي حفيانين تجارو تما كاين السبرديلات شاريين من 14000 ريال 13000 ريال، غادي كاع يخسروهم. خلي اصل بهم الكلب. والله الا سمحوا لي طالع لي الدم اقسم بالله. نور ونور، يلا هي نعسات. ونور نور نوض اختي كلي بيزا، قلت لي جيبي بيزا نمشي نجري نجيبها لك وانتي نعستي. كلي بيزا قلتي قاتلك الجوع. هي مسكينه جات عيانه، جات ونعست، هانتي نعسات عيانه. كون اختي قلتي جيبي بيزا بطاطا، جبنا بيزا بطاطا. يلا شوف شوف خلات هذيك ميمي، شوف بني ادم كي داير، شوف هاد البشر. سمحوا لي وصافي، والله طالع لي الدم هاد النهار.